السلام عليكم. كتير حكينا في فيديوهات سابقة عن أسباب ممكن تؤدي إلى خسارة المتداولين في سوق الفوركس، لكن بدي أركز بشكل مخصص اليوم عن أهم عامل ممكن يؤدي إلى الخسارة، اللي هو العامل النفسي. قبل ما أبدأ يا جماعة في الحكي بدي أحكي لكم معلومة بسيطة. التداول في سوق الفوركس هو شكل من أشكال التجارة، والتجارة عبارة عن وحدة أو فرع من أفرع العلوم الإنسانية، اللي كل إشي فيها عبارة عن شيء، أو يعني تقدر المقادير فيها بشكل نسبي. ما في شيء 1+1=2، وبالتالي الخطأ فيها وارد، الفشل فيها وارد، والخسارة فيها واردة. عمالين احنا بنحكي عن العلوم البحتة زي الرياضيات والهندسة والفيزياء وغيره، الخطأ فيها وارد جدا، ما بالكم عاد بالعلوم الإنسانية اللي كل شيء فيها يحتكم للنسبية. هذه المقدمة ممكن تكون أفضل مقدمة للكلام اللي أنا ححكيه. العامل النفسي موجود ومتأصل في نفسية أو في كل شخص من الأشخاص اللي موجودين على الكوكب، ولأنه التداول مرتبط ارتباط وثيق بنفسية المتداول، أصبح التحكم في النفسية، أو خلينا نحكي النفسية نفسها، ممكن تكون مفتاح الربح ومفتاح الخسارة في نفس الوقت. عشان هيك برز عنا مصطلح اسمه سيكولوجية المتداول أو العامل النفسي للمتداول. واحدة من الركائز النفسية عند المتداولين أولا تقبل الخسارة أو تحمل الخسارة. يا جماعة هذا سوق، والسوق هذا فيه ربح وخسارة، لازم تتقبل الخسارة بنفس مقدار تقبلك للربح. وفي قاعدة في سوق الفوركس، إذا ما بتقدر تتحمل الخسارة القريبة أو الخسارة القليلة، يوما ما ستتكبد خسائر فادحة. حطوها هذه في بالكم كويس. الخسارة زيها زي الربح، لازم يتم تقبلها. تقبل الخسارة بيصحب شيء مهم جدا، وهو أخذ القرار. أنا اشتغلت بطريقة معينة، دخلت على زوج معين، الأسعار انعكست معي، وانا لازم اضلني اصبر لحد الى ما لا نهايه؟ طب ما ممكن الزوج اخذ اتجاه معاكس للصفقه تبعتي وبعد كتير مئات النقاط. لو انا ما كانش عندي الشجاعه اني اخذ قرار بتقبل خساره عند حد معين، حيزيد عندي الفارق وحضطر اضطراري اقبل الخساره، لكن للاسف بعد ما توصل اضعاف مضاعفه من قدرتي على تحملها. الشجاعه في اتخاذ القرار بيصطحبه عامل مهم جدا، هو العامل الزمني. يعني لازم أنا لما أتخذ قرار بإغلاق صفقة خاسرة يكون في توقيت مثالي، ومش هيك وبس، أنا بعد ما أتخذ القرار أريح شوي. يا جماعة الذهن لازم يرتاح، العقل لازم يرتاح. أنا أصابني الإجهاد من كتر المتابعة، وعند نقطة معينة اتخذت القرار والقرار كان سليم، وخسرت القدر الكافي اللي أنا قادر على تحمله. الآن بترك الشاشة شوية، أكم من يوم بعمل ريست لأفكاري، براجع حساباتي، براجع الاستراتيجية اللي أنا شغال عليها، وبعديها بدخل بنفسية مرتاحة وعقلية صافية، وببدأ شغل من أول وجديد. وهنا بيجي عندي نقطة مهمة ونبهت عليها كتير قبل هيك، وحرجع أنبه عليها الآن. النقطة هذه إنك ما ترجع للسوق بنفسية وعقلية انتقامية. يا جماعة السوق ضخم جدا، ولازم تمشي مع الترند، لازم تمشي مع التيار، ما تدخل بنفسية انتقامية. أنا ما خسرت $200 امبارح، اليوم بدي خاوة أعوضهم وأحقق التارجت تبعي. أنا للأسف حتكلف خسائر إضافية. لازم نتحكم في النفسية العقلية، لازم يكون في عندنا الشجاعة. هذه أول نقطة مهمة جدا. النقطة الأهم الآن إنه يكون في عندك إيمان بنفسك. يا صديقي أنا ما أخطأت، أنا لما دخلت صفقة على زوج معين أنا ما أخطأت، أنا لما اشتغلت على استراتيجية معينة سواء أنا اللي ابتكرتها أو أحد الأشخاص المقربين مني نصحني فيها، أنا ما أخطأت. لأنه ما في شيء 100% صحيح، وأكيد في ثغرات معينة ممكن أدت إلى خسارتي، لكن الصح وين؟ أراجع الطريقة هذه وأحاول أعدل من الثغرة اللي تسببت عندي في الخسارة، وأبدأ شغل من أول وجديد. نهاية الكون ما بتصير عند الخسارة، لا، بل بالعكس، هي وسيلة من وسائل التعلم. وهذه النقطة الثالثة، ما تتوقف عن التعلم نهائيا. الخطأ اللي أنا بخطئه الآن هو عبارة عن كنز أنا بيكون موجود عندي في رصيدي، ولا يمكن يتكرر بعد هيك. لأنه إذا تكرر بعد هيك أنا بنصحك اسحب فلوسك وما تدخل السوق تاني مرة. صديقي خليك مرن، السوق مليان متغيرات، ولو بدك تكون مثل القطار وان واي فقط حتخسر. لازم تكون مرن في طريقة تداولك، في استراتيجيتك، في تفكيرك، في إدارتك لرأس مالك. لازم تكون مرن،
على قدر المرونة اللي انت شغال عليها او من خلالها، على قدر ما ممكن تتجنب اكبر قدر ممكن من الخسائر وتبدأ تجني ارباحك. بعيد وبكرر، اتحكم في عواطفك. العاطفة تختلف كليا عن العقل. العقل بيحسبها، العاطفة بتاخدك في مكان بعيد عن الاتجاه اللي انت حابب تسلكه. التداول يا جماعة زيها زي اي علم من العلوم الموجودة على الارض. العاطفة حتدمرها، الخوف حيدمر. كتير ناس انا واجهتهم ولمست عندهم خوف ورعب وهلع مش طبيعي، غير مبرر، غير مبرر نهائي. المفتاح الاساسي هو الهدوء. تاني، الهدوء. لازم تكون هادي اثناء تعاملك مع خسارتك. واذا نجحت انك تتحكم في عواطفك واعصابك وتفرض الهدوء على الخسارة تبعتك، انا متأكد حيكون ادائك اثناء الربح فوق الممتاز. خلينا اعيد نفس النقطة اللي بديت فيها في البداية. اتخاذ القرار الصحيح في الوقت الصحيح هو المفتاح الرئيسي لتجنبك للخسائر الفادحة. كتير ناس صبرت وأعطت فرصة مبالغ فيها للخسائر، وللأسف الشديد خسرت كل محفظتها أو خسرت كل حساباتها. أنا شغال على استراتيجية معينة وممكن يكون في اكسبرت معين أنا شغال عليه، لكن للأسف لسبب ما، لظروف معينة، السعر انعكس علي بصورة كبيرة. أنا لازم أتخذ قرار، أغير الاستراتيجية، أوقف الاستراتيجية نهائي، أوقف العمل على الزوج واستنى. ممكن أعمل هيدجينج، ممكن أغلق الصفقات أو المراكز على خسارة أنا بتحملها. ما بعطي فرصة للسوق إنه ياخدني في منطقة لا أرغب إني أوصل إلها. السوق يا جماعة مجرد من العواطف. من غير المعقول إن أنا أدخل السوق بعواطف، هذا غير معقول وغير منطقي. فلازم المجرد من العواطف أكون مجرد من العواطف قباله وأشغل عقلي صح وأكون شجاع هادي. مجرد من العواطف زي ما قلت. وهذه الأمور لما تتجمع مع علم، مع آراء آخرين أخذ فيها استراتيجية واضحة، أكيد مؤكد حتتخلص من الخسائر وحتدخل في الأرباح إن شاء الله. ختاما، الخسارة بأعطي أكثر من 90% من سببها علي أنا كمتداول، على قراراتي، على نفسيتي، على أعصابي، على هدوئي. أنا اللي بتحمل المسؤولية كاملة، ولازم أروض نفسي علشان أتخلص من كل الأمور السلبية هذه. ما أجي أقول الحق على السوق، الحق على الزوج الفلاني، الحق على الوسيط الفلاني، الحق على فلان على علان. لا، أنا الوحيد صاحب القرار، سواء كان في دخول السوق أو الخروج منه، وبالتالي أنا اللي بدي أتحمل المسؤولية. الشجاعة في التحمل المسؤولية بتنهي كتير مشاكل ممكن أنا أدخل فيها بسبب الخسارة. خليك واعي، خليك واضح، خليك هادي، وأوعك تفزع. cut the lose. خسارة قريبة ولا مصيبة كبيرة بعيدة، وبترجع تاني مرة للسوق وبتعوض خسارتك بإذن الله. بتمنى للجميع أرباح جيدة جدا، ويبتعدوا كل البعد عن الخسائر، ويكونوا مرنين ويكونوا هادين. كان معكم مهند دحلان من مجموعة سليم لخدمات المتداولين. شكرا لكم.